اصبح الملك لله. اوه، ساعة بيش؟ شو، خل اشوف. ساعة ب3. عذب عيني، عذب عيني، ساعة ب3. محمد، محمد، محمد. نعم، ايش تردين؟ قوم يلا، خل نروح نشتري ملابس الجهال. ليش؟ غير مدرسة بعد كم يوم. يلا. اوف، تمام، منك فايدة. لازم انا ابدل باسرع وقت. خل احط التليفون وابدل. يا رب البس، يا رب البس. راح البس هذا. اي، هذا ينطلع بيه. احط واقي شمس. هسه لازم اروح على البنات اقعدهم باسرع وقت. يا بنات، يا بنات. نعم ماما. قومي يلا، قومي، راح نروح اليوم نشتري ملابس المدرسة. صدق؟ والله العظيم. يلا قومي وقتك، يلا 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 بسرعة. okay، يلا. رقية، رقية. نعم ماما. صباح الخير. صباح النور. يلا قومي يلا، الساعة 3 الظهر، يلا نريد نروح نشتري ملابس المدرسة. حاضر ماما. خبص خبص. لا قومي قومي. حاضر، بس روحي. منكم من جهال، حسبي الله ونعم الوكيل. محمد، يا محمد، قوم يلا، قومي قومي. ها تكو، يلا قومي، اليوم راح نروح نشتري ملابس المدرسة. صدق؟ والله. يلا بدلي بدلي، يلا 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 يلا، بسرعة بسرعة. حاضر، خل اشوف شو شو تجيب هذا. يلا البسي، يلا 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 بسرعة. والله قاعد، خل اشوف شو اختار. يلا يلا يلا، البسي طاقك، يلا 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 يلا، نروح لماما والبابا. محمد قوم يلا. بابا. نعم. قوم يلا، راح اروح اشتري ملابس مدرسة. يلا. حاضر، بس طلع برا خل ابدل. يلا بابا. حاضر، يلا امشوا، نروح لاختكم. ها رقية بعدك؟ لا ما راح ابدل يا سيدي. يلا، شنو هذا؟ حاضر. نفس الشيء. لا مو نفس الشيء، نفس الشيء، لبسي غيره، لبسي هذا، هذا حلو. يلا يلا لبسي يلا. مو حلو، اقول لك البسي. ما اريد، اريد هذا. يلا يا العالي، بس شي شويه مستور. يلا يلا امشي، سواك التليفون. يلا يلا، شو عاد تعبتونا، الله يتعبكم. يلا نزلوا. يا رب شو البس؟ راح البس هذا حلو. يلا جيت، يلا نص ساعة تلبس. ماما انا جوعانة، جوع البلوع ضد دموع. مو عشيتكم البارحة؟ امشوا. حاضر يلا، خلصنا ملابس النسوان. يلا حاضر، يلا يلا، هاي وصلنا. شنو نروح؟ روحي اقعدي انت واختك. يلا روحي انت على صفحة. يلا شريعة ماما، زحمة. اي زحمة، لا عبالك. ناخذ علاقة. هاك محمد، خلي علاقتي يمه. اي اي يلا يلا. اول شيء هذا لك لاختك. اي لا تردين من هذا. لا لا، اريد من هذا. okay. ودفتر ايش تردين؟ اريد هذا. okay يلا. ولاختك زهراء، ها تختاري من دفتر؟ ابو القلوب. القلوب ما افتهمت، يعني بالقلب قصدي. يا هو الاحمر لو الازرق؟ الاحمر. هذا ابو السين. اي يلا. هسه الجنط، انت ايش تختارين جنطه؟ ماما انا اريد من هاي الجنطه. حلوه؟ ما حلوه، هاي مال الصغار. شو عندك؟ رجيها. حاضر. هاي يلا اشتري. وانت ايش تردين زهراء؟ اريد هاي مال BTS، مال جونكوك. جونكوك، اريد جونكوك. حاضر راح اشتريها. شو عليك باختك؟ انت مو خالتك ما تبغى هاي. يلا وش تردين من مطاره؟ ماما انا اريد هذا المج حلو. هذا المج حلو. ترديه؟ ايه. وانتي لخه اريد هاي المطاره على بنفسجي وازرق. هاي؟ ايه. يلا بس شويه زحمه شويه. ايه تعالي يلا ماما واني. يلا تشترين هاي. يلا يلا اشتري يلا. يعني بيش هذول يصيرون كلهم؟ هذول يصيرون تقريبا 15000. 15000 يا بلاش. هاك هاك يلا مني ومنها. يلا تعالي يلا سوين عرض مو. هاي نظارة ببلاش اذا تردينها. اي اريدها اكيد. يلا يلا نشوف يلا. بس اصبروا، اكو كم حاجة انا بدي اشتريها. هاك لزمي يلا. هاي الجنطة مالتكم الجوقوق وما ادري شو اسمه. الله شوي بلا زحمة يعني تدللين. شو هذا؟ خلك اقرا يجنن. بس هذا مو على مقاسي، على مقاس رقية. خل اخذ رقية. رقية هيك تحب شغلات. هذا هم اي رقية تحب هيك شغلات. خل اشتري لها خطية. خل هو ما مشتري ملابس جديدة. يلا اشتري لها هذا، هذا حلو. ايش بيه؟ يلا يلا امشوا يلا يلا. هاي ذني بيش، ذني ببلاش. ماما ذني المن بعدين اقول المن. يلا امشوا. شو رايكم بالاشياء؟ والله تخبل. يلا يلا هاي لاختك رقاوي. هذني الك. شو ماما حلوات؟ اكيد ماما يجننن. مشكوره ماما. واني. هسه انت عندك كومة ملابس. شوفي هذا الفستان ذاك اليوم اشتريته لك، هذا ذاك اليوم اشتريته لك، وهذا هم بالبطن ذاك اليوم اشتريته لك. خليني اشتري لاختك فد شي، هن قطعتين. تعالي حبيبتي تعالي، يلا كل واحدة تاخذ اغراضها. يلا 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 جنطتك يلا. انا اختاريت هذا عنده، اي، وانا اختاريت هذا ال mug، okay، وهذني ملابس يعني، والباقي مال اميره. تعال حبيبتي خذي الملابس، يلا مو تقيسين عليك. يلا اذا ما حلوات ارجعهن حتى لو ببلاش. يلا هذا الطاق بدلي ما حلو، هذا ايش حابة منه؟ هذا جنن مو يخبل صدق والله. wow، شنو رايك نروح الصالون ارتب شعرك؟ وهاي بنيتي شعرك شي عيب، ليش يجي مكفش؟ يلا يلا حطي عطر يلا. سباحة سبحت ما بيك شي. وين ماما؟ سوي شعرها، شوفي شعرها خطيه المسكينه. يلا تعالي، يلا حطي جنطتك وقعدي يلا. واني ماما انا ما اسوي شعري، شعري ما بشي، ذاك اليوم سويت لك خطيه هي المسكينه. شوف شعرها، شوفي شوفي، حطوا لها زيوت، شوف شو سوي لها. ايش عليك؟ هف خفافه، ايش عليك؟ غير غيوره. حط جنطة مال BTS. حبيبي احب BTS كلش، وخصوصا جونكوك. من هذا جونكوك؟ بابا ترى يشبهك طبق الاصل، بس هذا اشقر يخبل. عودة كافي عاد عيب. شنو حبيبك؟ حبتك حاجة من راسي، ايش قد ما يستحن ذني المراهقات اخر زمن والله. يلا خل نروح نيت. يلا ماما يلا فدوة، شو هالملابس، شو هالاناقة، والله انيقة. الله ماما كلش حلوة، عاشتك حياتي. يلا بس من تكبرين ما خليش تلبسين هيك ملابس، هسه انت بعد صغيرة عمرك 11 سنة. يلا امشي يلا. عليكم السلام. بس اكو واحد قدامكم صبروا. okay تعالي تعالي ماما تعالي. حلو من الله جابك خزن جرح قلبي من لك. شنو خزن جرح قلبي من عذابك؟ يلا امشي. تفو عافية بنيتي. يلا ما احب اني مايعات. يلا اني اريد بس هاي، يعني بس هاي اسويها وهاي وبس، يعني ماكو ترتيبات زيوت وصبغ، لا بس هاي. تفضلي فلوس عيني. يلا اللي بعده. يلا اقعدي ماماتي، اقعدي اقعدي. يلا هذه من تسريحة. اريد هاي، اقدر؟ ايه يلا تسريحة مدام، وهذا رباط على شعرك لايق مع ملابسك، اتمنى يعجبك. ياي اكيد عجبني. wow مدام تجنني. يلا هذا شوي على وجهك، يلا زيوت كريم. ما شاء الله مدام طلعتي مزة. شكرا. ما شاء الله يا بنيتي مزة. يلا انا هم اريد فد تسريحة حلوة، اريد هاي. لا ما اريدها. هاي حلوة. wow مدام مرة يجنن ما شاء الله، مبينة اخوات، مبينات اخوات حياتي. يلا امشي امشي امشي. تفضل الحساب، حسابك واصل. شكرا. هذا جديد، wow يجنن. يلا هلنا. وفي اليوم التالي في المدرسة. اوه صباح الصباح كله. يلا يلا لازم المدرسة الساعة 7 الساعة 7. يلا يلا خليني اودي الجهال. يلا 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 البس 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 البس. يلا يلا انتهى دوام. يلا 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 دوام. يلا يلا روح دوام. يلا روح دوام. ايوه انا معلم لازم اطلع من الوقت. يلا هاي نظرة عاد اخذها. ايوه خذها خذها معود بالعافية. يبو يبو يبو. ايه عشان ملابس ملابس خايسة. خلصت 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 خلصت. ايوه هاي ملابس نطلع بيها مو لبستهم. ايوه ايوه بنات بنات يلا مدرسة مدرسة مدرسة. ها ماما يلا مدرسة. يلا يلا حاضر ماما حاضر حاضر حاضر. يا ربي يا ربي ملابس وين ملابس وين؟ يلا سريع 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 سريع. يلا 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 اخرتي. يلا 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 خذي جنطك يلا جنطك يلا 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 رقية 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 رقية. ها ماما يلا قعدي مدرسة مدرسة. إيه يا ويلي يا ويلي على المدرسة. لا انتوا الكبار عادي تقدرون تلبسون اي شيء اول يوم صدق والله. okay البس هذا. okay هذا مضطرة حتى ولو اخذها. يلا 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 حط عطر ماما. وقت العطر حطيه وياك حطيه وياك. مع اساس وقت العطر. يلا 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 ماما شوية لابسة ملابس غير، مو هم الكبار عادي يلبسون اي شيء اول يوم مدرسة. اوف طلع احلى من النوم. يلا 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 ما بقاش وقت. يلا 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 ماما جوعانة. يا جوعانة اكلي اكلي بالمدرسة. هاي فلوس. يلا اكلي بالمدرسة. اشتري يلا هناك اشتري. يلا اشتري اشتري المقصف. okay تمام يلا اشتري بالمقصف. يلا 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 انا هم تاخرت على دوامي حيل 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 حيل. يلا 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 روحي صفك. يلا يلا روحي صفكم. يلا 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 ايش بكم طاولين؟ يلا يلا اقعدي. يلا مع السلامة. يلا ديروا على روحكم. okay ماما. يا ربي وين المعلمات؟ اوف معقولة تأخروا؟ والطلاب وين؟ ام المقصف وين؟ الساعة بيش؟ الله، الساعة 6:30، قاعد وقت يا لبيه. خليني اخذ جولة بالمدرسة. wow، ايش هالاكل؟ اخذ برجر. الله، حمام حمام صاير يجنن. بعد ما وصلوا. واليوم درسنا حيكون فيزياء على كيمياء شوية. بعد شنو هذا؟ مسافة، يلا تبعدي ست، مو اذا تبعدين راح اتقرب عليه يا عاد. يلا نعم، ودرسنا راح يكون اليوم فيزياء وكيمياء مع بعضيهن. اول شيء الفيزياء والجاذبية، هي مثل ما تحطون الطابة بالحيطة تضربوها راح ترجع لكم. ليش؟ لأن اكو جاذبية. عافية، صفقوا له. بس انت عندك مو التليفون حسب على التليفون هذه. بس انت عندك لينا واحنا ما دارسين شيء. لا، ايش يعني؟ ايش بيكم مال او المتوسط؟ ايش بيكم؟ اها، ايه، تذكرين؟ لا اتذكر. ونيوتن ليش وقعت التفاحة على راسه؟ ليش ما طارت فوق؟ لان جاذبية، يمكن انها ثقيلة. ثقيلة؟ وين هاي؟ وين؟ بيا كتاب هذا الكلام؟ ها؟ كسولة كسولة، اتذكر شفت ام الشعر البرتقالي. لا، غلط، بسبب الجاذبية. شيء اسمه جاذبية. ليش ما طارت؟ لان اكو جاذبية. سهلة، اما ماكو جاذبية كان هسه احنا بالفضاء. ليش قاعد الفضاء ما يقدرون يوقفون على الارض؟ ليش؟ لان ماكو جاذبية فوق، ماكو جاذبية. هنا بالعالم الطبيعي اكو جاذبية. okay، افتهمنا ست. بس ست، اليوم الحلو مكثر. شنو؟ الحلو مكثر. حلو ست، هذا يتحرش بيا. شو بيك تتحرش؟ لك هاي طالبتي الأنيقة النشيطة العاقلة تحرش بيها؟ هاي مرباية، شلون تحرش بيها؟ مو طلع برا، قوم اطلع برا من أولها. يلا يلا، وقف يم الزبالة. يلا يلا، اقعدي حبيبتي حبيبتي حبيبتي. فرحانين كلكم؟ أكيد. يلا، عافية بشطار فديت. يلا، وهنا خلاص درسنا اليوم. أعطيكم واجب أول يوم هيك فرفشة. يلا مع السلامة. سلام ست. اليوم درسنا الرياضيات، الزائد والناقص. طبعا كلنا نعرف الزائد والناقص. الزائد والناقص هو مثلا الزائد اللي هو 10 زائد 10 ايش قد يساوي؟ 20. و15 زائد 15 ايش قد يساوي؟ 100. 100، لا okay. وهسه نحكي عن ناقص. 1 زائد 1، انتم يعني الصغار، ناقص 1، 1 ناقص 1 0. عافية. زين، و4 ناقص 4 0. زين، 4 ناقص 5 6. ما يصير، شلون؟ هو لا زائد ولا صحيح، لأن شنو؟ شلون ناقص 4 من 5؟ ما يصير. نبدل، نقول 6 ناقص 5 1. صح لا غلط؟ صح. وهنا طبعا ننهي درسنا، راح اشغل لكم التلفاز اللي تتحول الى سبوره وبس. يعني مع السلامه، وراح اعطيكم واجباتنا اول يوم وفرفشه. يلا مع السلامه، bye bye. يلا يلا، صار وقت الفرصه. يلا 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 بنات، تعالوا يلا يلا يلا. wow، اخيرا. انا قاعده اباوع تلفاز واريد اقرا كتاب. هاي شلون اظل موقف؟ اين اللي موقف؟ استاهل يا اخويا. يا وقت الفرصة، وقت الفرصة، إيه، وقت الفرصة، وقت الفرصة، وقت الفرصة. هاي ام ال BTS، شلونك يا اختي؟ اكلي اكلي زعتر ومعليش باختي، افتهمتي لو لا؟ لا والله وداعت عبد الله. يلا معليش. لبيبة لبيبة، سدادة مو طبيعية. شنو هالبرجر خاله؟ بالعافية، اكلوا اكلوا، يلا اكلوا بالعافية. يلا، أول يوم بدون فلوس، بس الأيام البقية بفلوس. يلا اكلوا كعكة، يلا اكلوا كعكة، يلا. هاي شلون مال هلاوين؟ بس شو ناس خاف بقيتها. اي، هاي من أمريكا ذيك السنة. ليش ذيك؟ يعني من ذيك السنة، ليش تبوها هسه؟ لا، هي مال يعني ناشفة أطيب. اي صح، قولي سكتي، لا تبقي تمثلتين أحسن. ها والله تضحكين، يعني حتى الواحد يضحك على روحه.